هلو يا حلوين، شلونكم؟ شخباركم؟ طبعا اليوم الفيديو غير، اليوم الفيديو شوي روتين. اوريكم شوي الروتين مالتي اليومي. هسه طلعت اتمشى اول شي انا وحيدوري. هذا حيدوري، كلهم hello، hi يا حلوين. الجو كلش حلو اليوم، مشمس. طبعا اليوم ماكو طبخ، راح اطلع اتفطر انا وصديقاتي برا، بس قبل لا اطلع قلت خل اخذ حيدوري واطلع امشي شوية بهالجو الحلو، وبعدين اخذكم وياي بالطلعة. وعندي كم شغلة لازم اقضيهن من السوق، قلت هم خل اخذكم وياي. ها ماما حبيبي، متونس؟ حلو الجو؟ يا مو كبيرة، كلش حلو. طبعا جبته همين يباوع على البط. شوفوا، قاعدة اتمشى وشفت فطر، بس طبعا هذا السام ما يتاكل، بس قد حلو. طبعا هسه موسم الربيع، الورد كله طالع والفطر حلو. جو الربيع احلى من الشتاء بصراحة. هلو يا حلوين، شلونكم؟ شخباركم؟ رجعت لكم فيديو جديد. طبعا الفيديو اليوم مختلف عن الطبخ. اليوم طالعين، اليوم راح اطلع انا وصديقاتي، راح نتفطر برا ان شاء الله. قلت خل اخذكم وياي اوريكم الاجواء. طبعا اليوم الجو كلش حلو مشمس، هي باردة بس اكو شمس، هذا اهم شي. خليكم وياي، خلينا نشوف ايش راح ناكل اليوم. طبعا هسه قاعدين ناكل، الاكل كلش طيب. هاي المقبلات وهاي الاكل، الكبة كلش طيبة، تجنن الكبة مالتهم الاتراك، حتى الكباب كلش حلو. ولهنا وصلنا حبايبي لنهاية الفيديو. إن شاء الله عجبكم الفيديو مال اليوم، ولا تنسون تشتركون بالقناة وتفعلون الجرس حتى يوصلكم كل شي جديد أول بأول. أحبكم وايد.